Coucou, salut tout le monde. Je me présente, je suis Aïcha Nouhaili, joueuse de volleyball avec le club Ittihad Sportif de Casablanca. Suite à ce qui s'est passé dans le monde, on était censé malheureusement d'arrêter les entraînements et le championnat en gros. Mais cela n'empêche de bosser chez soi, de s'entraîner bien sûr, de voir un peu les applications, ainsi d'essayer de faire un petit programme pour, Inch'Allah, après ce confinement, on reprend les entraînements comme on était avant, d'accord. Aussi, je vous conseille de rester chez soi, de ne pas sortir, histoire de sauver vos vies, les vies de vos parents ainsi que vos proches. Je vous dis merci et au revoir. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى يحفظنا ويحفظكم ويحفظ الشعب المغربي كامل من هذا الوباء اللي غزا العالم، اللي هو كوفيد 19، وباء كورونا، واللي كيتواجد ببلدنا الحبيب في أعداد قليلة من المواطنين، واللي كنتمنى من الله يشافيهم في أقرب وقت ممكن. وكنتمنى منكم تحافظوا على الهاشتاغ ديالنا اللي كيظهر امامكم في الشاشه، اللي هو غير ستي على ميزون، ستي ات هوم. بقاو في ديوركم، الله يخليكم. شكرا. معكم محمد البغاري، لاعب كرة السلة، لاعب كرة الطائرة الشاطئية. صراحة في هاد الأيام هادو كنتمناو نهبطو لابلاج ونتسناو شوية كرة الطائرة الشاطئية، ولكن مع هاد الفيروس هذا اللي دخل لبلادنا، خليكم في داركم. تنهضر على جميع الرياضيين وجميع الناس اللي عندهم لا باسيون ديال الرياضة، يبقاو في ديورهم احسن لهم، باش الفيروس ما ينتشرش في بيناتنا. السلام عليكم، معكم اكرام ايزاوي، انا من كلوب ايزيز وصفانا. اليوم جيت نهضر بزاف على واحد الموضوع اللي منتشر وخطر بزاف، اللي هو كورونا فيروس. كنتمنى من بنادم انه ياخذ على محمل جد، واننا نكونوا قد المسؤوليه ونبقاو في ديورنا. عندنا 14 يوم هي اللي غتحدد المسار ديالنا، وكنتمنى من بنادم انه ما يخرج من دارو الا للضروره وياخذ الاحتياطات ديالو، وكلنا تحت شعار نبقاو في ديورنا، ستي ات هوم، ريستي شي فو. السلام عليكم، معكم عادل الزكي، لاعب اولمبيك خليب لكرة الطائرة. كيف كتشوفوا الوضع دابا؟ هو وضع كارثي في بعض الدول اللي كانوا كيستهزئوا بهذا المرض هذا، واللي صنفته المنظمة العالمية للصحة بأنه أخطر الفيروسات. ولهذا أنا كنطلب من الناس، جميع الناس، يتخذوا وسائل الوقاية والعلاج وما يخرجوا غير للضرورة. وشكرا. السلام عليكم، معكم محمد الصدراوي. كنتمنى بالناس كاملين يكونوا واعين بالفترة اللي وصلنا ليها. حنا الآن عندنا 61 حالة، غدا ولا بعد غدا ولا الأسبوع اللي جاي ما عرفناش شحال غادي، ولكن اللي عرفنا هي إلا التزمنا بالتعليمات ديال وزارة الصحة وديال الوزارة الداخلية، بقينا في ديورنا، راه حنا ما غاديش نوصلوا للمرحلة اللي وصلوا ليها الدول الآخرين. والله يشافي الجميع، وشكرا. السلام عليكم، معكم سكينة العسري، لاعبة كرة الطائرة. ندوي لكم على كورونا فيروس. اليوم كتضحك على كورونا وما مسوقش، غادي يقولوا لك باباك مريض وغادي يموت. الله يحفظكم، خليكم في الدار، فيق قبل ما تغرق. الموضوع فريمون خطير بزاف وماشي ديال اللعب. نبقاو في الدار الخوت حتى كورونا تفوت. السلام عليكم. السلام عليكم، خوتي المغاربه، معكم وليد كيحل باطل في رياضه الملاكمه. كنوجه نداء جميع خوتي المغاربه اللي ما واعيش بهذا المرض وخطوره هذا المرض هذا. خليك في دارك، احمي راسك وحمي والديك وحمي كاع الناس اللي عزاز عليك. السلام الخوت، معكم يوسف جار، لاعب كرة الطائرة، خريج نادي الاتحاد الرياضي ومركز التكوين والمنتخب الوطني بالرباط. الدراري جيت باش نقول لكم اليوم راه الدعوة غادو كتحمر. ولينا كنشوفوا 61 حالة وداكشي غادي وكيتزاد. الناس اللي فريمون خايفة على والديها والناس اللي عزازين عليها، بغيت نقول لكم اخوتي بقاو في ديوركم، الله يرحم بها الوالدين وغسلوا يدياتكم. المهم راه كلشي باين في التلفازة وكلشي باين سيغ فيسبوك، دونك بنادم راه ديجا واعي بشنو طار. ما نطولش عليكم اخوتي، بسلامة.
الله يدوز هاد المحنة على خير. السلام عليكم خوتي المغاربه، معكم الكيحل أميمة لاعبه في رياضه الملاكمه. اليوم جيت نوجه رساله للشعب المغربي، حيت كثير ديال الناس بانوا اليوم مسوقينش هاد فيروس كورونا. غدا ولا بعدو يقولوا لك باك ولا الوالده ولا خوك ولا جدك ولا اي فرد من العائله ديالك ولا من الناس اللي كتبغي مريض الله يحضر السلامه يقدر يموت. ديك الساعه ما غاديش تبقاو تاخذوا الموضوع بالضحك وبالاستهزاء. داك الشيء علاش كنبغي نقول لجميع المغاربه فيق قبل ما تغرق، خليونا في الدار الخوت حتى كورونا تفوت. شكرا. الاخوان السلام عليكم، معكم ياسر مرشدي جواد فوليبول دو ليكيب اتوال كلوب اتليتيك كازابلانكا. بغيت نقول لكم ستي ات هوم، غسل يديك مزيان باش تحمي اللي كتبغي وتحمي والديك. اند بيس اوت اي فيف لو فوليبول. السلام عليكم، معكم يونس ايت ناصر لاعب فريق زناجة لكرة الطائرة. كيف ما كتعرفوا البلاد كدور من واحد الازمه صعيبه شويه، واللي جاي غيكون صعب، اللي هو انتشار وباء كورونا المستجد بين المواطنين، اللي بضوري كنصحهم وكان نترجاهم انهم ياخذوا الحيطه والحذر، وانهم يحترموا جميع الوسائل الوقائيه للنظافه والصحه، وانهم يخافوا بالفعل ديالهم، انهم يخافوا على عائلتهم وعلى الاقرباء ديالهم وعلى الذات ديالهم بالدرجه الاولى. وان شاء الله ندوز من هذه المرحله هذه باقل الاضرار، وما نوقعوش في الخطا اللي وقعوا فيه دول اخرين اللي سبقونا. وشكرا. السلام عليكم اخوت، معكم ياسمين عزام، انا جوز ديال الفولي. كنصحكم كاملين باش تبقاو في الدار، حيت هذا الفيروس راه ما كيضحكش معانا. باش تحميو راسكم وتحميو اللي عزيز عليكم بقاو في الدار، حيت ما يمكنش بنادم يخرج ويضر راسو ويضر اللي معاه. بقاو هاد 15 يوم في داركم، ماشي مشكل، دابا تفوت ومن بعد غادي تخرجوا عادي كما كنتو كديروا ديما. السلام عليكم، معكم لاعب مستقبل السلطان أسامة مريد. كنتمنى في هذه المحنة الناس يبقاو في ديورهم باش نتغلبوا جميع هاد الفيروس. السلام عليكم، معكم حسن بهجة من مدينة المضياق، طالب معهد الملكي لتكوين الأطر الرياضية، وكذلك لاعب فريق اتحاد طنجة لكرة الطائرة. حنا كأسرة الكرة الطائرة المغربية كنساندو جميع المصابين بفيروس كورونا كوفيد 19، وكذلك كنطالب من جميع المواطنين يلتزموا بالتعليمات والتوصيات اللي عطاتها وزارة الصحة باش نحميو النفوس ديالنا أولا، وباش نحميو الناس اللي عزازين علينا. شكرا. Bonjour tout le monde, spécialement à la famille du volleyball. Je suis Oumaima, enseignante et joueuse du volleyball avec Club Znata. Depuis quelques semaines, notre pays fait face au Covid-19 qui a touché en fait plusieurs de nos compatriotes. Une pensée émue et chaleureuse pour tous les victimes marocains, aussi que tous les victimes des autres continents. Face à la propagation du virus, vous avez pu ressentir de l'angoisse et c'est vraiment bien légitime. Tous, vous avez su faire en ne cédant ni à la panique ni à la colère, mais mieux en adoptant les bons gestes. S'il vous plaît, suivez toutes les consignes en fait annoncées par le ministère de la Santé. Restez chez vous. Le Maroc uni, c'est le meilleur atout dans la période en fait troublée que nous traversons. Vive la Royaume, vive le Maroc. خوتي معكم محمد ياقي جوغ فوليبول افيك كيب زناتا. بغيت نقول لكم حاجه واحده اخوتي اللي هي ما تخاطرش بحياتكم وحياه عائلتكم وتخرجوا الزنقه في هذا الوقت. التزم اخويا في دارك، خذ الاحتياطات ديالك، غسل يدك باستمرار، ويكون خير ان شاء الله بين ما فات هادشي كامل. يلا فيف فوليبول. اسماء بالعاليه، كنلعب كره الطائره نادي زوسفانا. حتى انا جيت نتضامن معكم ونقول لكم انكم ما تخرجوش من دياركم نهائيا باش نحافظوا على سلامتنا وعلى سلامه والدينا، اهم من سلامتنا حنايا، وهما نقدر نديروا كل شيء على قبل والدينا وعلى قبل خوتنا وعلى قبل اي حاجه. اذا نبقاو في ديورنا وما نخرجوش حتى نشوفوا هذا المرض فين غادي يوصل.